صدر قيفان، مكانة الشيخ يورثها حفيده. عز الله اللي ابو عندي اخوان، وانا عضيد يرحب عن عضيده. باسم عزيز الجناب ومطلق الشان، عود سنينه على العزة مجيده. من كل نعم وجميل وطيب واحسان، سلام ابيض وحنا لنعيده. صنايع ما وراه اهداف واثمان، ولا تصدر باخبار الجريدة. ناتج فروقات فردية فالانسان، تجيك بعد المبادئ والعقيدة. اذناهن الحالة الراجح بميزان، وجار الله فروقه من الله عديدة. ما قد تعذر لو ان اعذاره اسمان، ولا قد تراجع ولو قد موقده. اما قضى شان ولا قام في شان، عنيد ويعاند الدنيا العنيده. كف زمان الجهل والقلب دسمان، وطوق راسه وضلعه من حديده. عبيد يضرب متى ما صار بحلان، الكايده في سبيل اللي يريده. وابو محمد عليها في ميدان، يضرب وهو ما بحل ما يدخر يده. سليله الخيل صايل وابن زيان، وما نارة النار دايم جديدة. على سنة ضوها بنات رسلان، أكبرهن تفوح وتساق الفريدة. وبيوت مربعة وسنان وعنان، وفعول مخلدة ورياس جديدة. وعدود معتقة في ظل فرسان، دقلاتهم تمنع الضد عن ضديده. غروسها اللي عليها اشكال والوان، فضل من الرب يؤتيه العبيده. من دونها ابن السهول الذيب سرحان، كم عشته قرم بجيله وليده. ذبحت الروم يوم الفعل برهان، قدام عصر الحكومة الرشيدة. لين استقر القرير ورفع الأذان، وبعد بليس اندحر خبثه وكيده. سادات من سد مارب لين عمان، ومن شرق شبه الجزيرة للحديدة. زادوا تواريخ أهلهم عبر الأزمان، وتاريخهم كل صبح وهو يزيده. وتاريخ.